لكم السيد الفريق، الدولة عصابة ما تسقطها، ناس ساقطين مثلكم ما تسقط، هذه دولة هاي طبعاً. ما أنا ما واذا شفت انتم سلاح. ساقطين، شوف ما تاسوي شفت سلاح. مع احتراماتي ولا ولا كلمة، مع احتراماتي للطيبين، والله خلونا نحكي، مع احتراماتي للطيبين من السنة، اذا انتم ساقطين عندنا اهلنا الشيعة عامرين ويظلون عامرين وعلى رؤوسكم ويدوسون على رؤوسكم بالقندره ويجيبونكم غصبا عنكم على خلفكم، ولا تصدقون واحد سلم على داعش ومشى مع داعش وتنفس مع داعش الا اطير راسه لو ما ظل من عمري يوم. واكو ناس بعد احرص مني على هذا البلد واكثر مني ووطنيتهم اعلى، بس انتم ناس ساقطين وتظلون ساقطين وتظلون ذيوله وتظلون ما تستحون. يوم تتآمرون وتجتمعون عند اخوك هذا الساقط الوسخ، انتم ولا كلام. ايش تقصد؟ يوم تتحاجون على بيوت والله ما تسالم. انه عسكري، لا تحكي ولا كلام. اسمع اسمع. افتهمت؟ وتتآمرون على البيوت وتشيلونها كلها تفجرونها وتجون تذبحون ولد الناس وما تجيبون رجالكم، أنا ما- والساقطين مالكم يجون على امهاتهم تقولوا لهم اذا بكيتوا نطيح حظكم، لان هذول كفره يا زنادقة يا خنازير، وتروح تعاقد على قاعتي. بس لا ما- يعني انت من تعاقد على قاعتي شو تفكر عندك انت عندك ناس ساقطه كلها تنيش. أنا بس- تاريخهم تعرفوا شنو؟ والله. تاريخهم تعرفوا شنو؟ انتم تنيشون. حسن دلولة كان ببلحه ويجي يكسرون بطيش وبيض عصافير قلب وينيشون وشوف على العين هذه. انتم ناس ساقط، منها جماعاتكم غير الساقط، لو امه لو اخته لو هو. أنا ما واكو بيهم ياخذون ثلاثة، هزوا كبس والطنطل. من هل بيكم عامر يا قواويد؟ أنا ما بالقرعة لا طيح حظكم، بالقرعة لا اهجم بيوتكم، ولا واحد ما اخذ منكم يا كلاب. تحسبون انتم تفلتون، مو ذبحتوا ولدنا وقتلتوا، ما خليت لا صغير ولا كبير، وبيوتنا فجرتوا ونهبتوا مال الناس، والله ما وانتم مختارون. تاريخي زين معاكم. شنو موفقة ولا شنو موفقة؟ عجي نيج والله ما- يحكمكم؟ والله. شنو حسن دلوله؟ شنو محمد خلايف القوة؟ شنو اسد القوة؟ هم شو وقت صاروا؟ ينعدون مع رجال ذيوله وبالمزابل، يا مزابل. والله يا حجي تعرف تاريخ. جاكم القصاص، دحجوا جاكم القصاص، وروحوا سولفوا وخل كل السياسيين معاكم عبرطون. لا ترحم. احنا والشيعة ايد وحده، والا نكسر روسكم واحد واحد، والا نبول عليكم يا سفله يا ساقطين. اسمه بالكامل. هذا حسن احمد عيسى. احمد عيسى، حسن القنه واحمد عيسى، انت منين لك احمد العيسى يا ولد؟ شو اسوي؟ انت حسن القنه واخوك حسين الوسخ. حسين الوسخ كان عضو فرقه ناشم الدنيا، وهسه رجع استلم داعش وقام يشتغل معاهم. كلكم ساقطين. طبعا هذا أحد عصابات داعش القي القبض عليه اليوم صباحا، ومطلوب العمليات صلاح الدين، احد العناصر التي قامت بتفجير دور المنتسبين، ومنهم دور الفريق الركن جماعة ناس قائد عمليات صلاح الدين. وهذا الشخص من دفنه موفق عليه حويجه، موفق وين دافنته؟ والله انا ما عندي يا حجية، بحظي ببختي يا حجية، يا حجية. كما والله. تعاقد على ارض فريق ركن جماعة ناس السعدون، ومن الحجي حجي عبد الغني السعدون اخو فريق جمعه، احد المجاهدين والمقاتلين المحررين الشرقاط، ومن ابرز المجاهدين، اول من قامت بتفجير دور الدواعش والارهابيه منهم موفق حويجه ومن بايعه ووالاه في منطقة العيد.